راني باغي نشارك معكم، باغي ندير خبز الباي باش نحطه غدوه ثاني مع لاتاي مع les gâteaux اللي شاركتهم معاكم. وهاد la recette انا ماشي تاعي، انا حاجة ما تاعي زعما، انا غير انقول كاع الناس تنقول خايتي جات غير ليا انا. المهم نديرو هاد la recette تاع سونيا، سونيا سحر المطبخ. سونيا راه عندها une chaîne، هي تاني عندها وصفات ملاح بزاف. alors وراح ندير كاس ونص، باغي نديرو الاخر، درتها جربتها خطره وجاني يهبل يهبل يهبل. alors وقلت والله نجربها معاكم. كاس ونص تاع سكر، OK، كاس ونص تاع سكر، d'accord. ونزيدو له 3 كيسان تاع ماء، نزيدو له 3 كيسان تاع ماء، كاس ونص سكر، 3 كيسان ماء، زوج، ثلاثة. ها رانا درنا ثلاثة. ندير une tranche de citron. هنا راني ديت le zeste de citron باش نديرها في الاخر تاعي، une tranche de citron. انا نموت على حاجة اسمها الليم. كنت باغي ندير une tarte de citron et après je me suis dit non، قلت علاه ندير une tarte de citron، فات فياني دايرة les gâteaux، ايا نكملها algérienne algérienne، عادات وتقاليد نموت عليهم. شوفوا قبل ما نشعلوا الغاز نخلطوا كلشي باش le caramel تاعنا، باش الاخر تاعنا ما يرجعش، by the way ما يرجعش كراميل، السكر ما يرجعش كراميل. وهنا راني قاليه الكاوكاو تاعي، نموت على الكاوكاو، تعطوني اللوز القرقاع، نبغي غير الكاوكاو، فيه الريحة الكاوكاو تحس بلي تاكل في حاجة مكسرة، اللوز ما فيه حتى بنه. شوفوا راك نشعل عليه، شوفوا قد ما ذاب السكر شوية، نشعل عليه 10 minutes، 10 دقائق، ندير timer by the way، 10 دقائق من اللي يبدا يدير في البلابل تاعه نحسبوا 10 دقائق ونطفوا عليه. و you have to be sure، اللي قد تكونوا sûrs باللي السكر تاع le sirop تاعكم تخدموه قبل ما تخدموا الكاطو هكا باش يبرد. شتا هذا كي ديروه في الماء ويدير في le gâteau، كي تخرجوه من ال oven من الكوشة ويدير هذيك تعرفوا بلي راه le gâteau تاعكم راه صادق 100%. نفرح انا كي نسمعها. En principe راني جبت كاع les ingrédients هنايا pour commencer la recette bien sûr. شنو راح نديرو؟ راني كتبتها هنايا زعما ننقل النقل عيني عينك. اخويا قالك من نقل انتقل ومن اعتمد على نفسه بقي في قسمه. شنو غنديرو؟ نديرو 4 بيض، ها عندك القشرة، ها شوف. Can I have water؟ ال water صح، راك نعطيك ال water، غير خليك عطيني شوية ماء. 4 بيض، OK صح. 4 بيض. نقو سطح العمل ونعاود نرجع معاكم. راح نديرو كاس قد deux doigts هكا، كاس غير ربع تاع سكر، because already رانا دايرين في الاخر، راني طفيت على الاخر. نخلطو كلشي. شوفوا السكر كي ديروه في البيض، على بالكم الا تخلطوه بخاف، خاطرش على بالكم بلي السكر يطيب لكم البياض تاع البيض تولي عندكم البنه. هذه ديتها معلومة، ديتها من عند une chaîne américaine، I swear to الله. OK شوفوا نزيد شوية la vanille، انا عندي هنا la vanille كحلة، bon by the way هو غادي يجيك حل. Zeste de citron هذيك اللي درتها في الاخر، ها voilà بدون ديروش على القوطي، القوطي راه مسقم كان ما خاصة. تقولوا لي في التعليقات سقمي ماعينك، خدموا غير بال fouet ما تخدموش في الاخر. جي هنايا باش نزير الحية نزيد arôme de citron، نزيد غير شوية، ما عجبنيش هاي OK معليش. OK وعندي وحده تاع la chapelure، انا هاد la chapelure نشريها هكا واجدة، هذا ما كتربي هنايا عند سبانيول، هما تاني يخدموا ب la chapelure بزاف. ها عارف. شوفوا هنايا عندي نص كاس مارغرين، والمارغرين تاعي فيها شوية ملحة، ونزيد شوية ونزيد نكملها بنص كاس زيت. That's mean عندك كاس زيت ومارغرين. نخلطوا كل شيء. انا كي يكون عندي ضياف نكون stressée، تقول في حياتي ما طيبتش. Okay، نخلط. شوفوا هنايا خلطتها bien حتى امتزجوا كاع المقادير. عندي ها نزل، عندي كاس تاع كاوكاو. Oh, you mean salt? Okay، عندي نص كاس تاع noix de coco مقلي هكا بهذه الطريقه، وعندي كاس تاع la chapelure. انا la chapelure نديرها في ال congélateur. وعندي un sachet تاع la levure chimique، وهذه هي ça veut dire un sachet 10 تاع غرامات. وتشوفوا نشوفوا هذه هي، نسيت والو. اي. Now stir. ايا ونخلط كلشي، نخلط كلشي. شوفوا ها ولا ها mélange كي يجي داير، شفتوا؟ She put this in. She put this in. Yeah، درت فيها l'extrait de She put this in and stirred it more. ايا صاي طفي. Now can I? ها ولا. Okay, bye bye. شوفوا عندي هذا le plat، راكم عارفين déjà. Bon، عندي هذا le plat، درت له شوية دهان alors، وشعلت ال four على 180 درجه، هي 390 لا 385 فahrenheit. نديرو le mélange تاعنا، واحد الريحة قلت لكم تحية كاوكاو، كون نديرو اللوز كاع ما تحسوش بيه، بصح كاوكاو هاي هاي. Okay، ça y est. هيا راكم عارفين كي يكونوا عندنا صوالح نبغوا نقلشوا السلعة. هاي هاي. Alors عندي les amandes effilées، راني حندير parce que ما عنديش هذوك هذوك يسموهم هذوك les cerises confites، I don't have. Okay، you have to be generous في صوالحكم parce que الضياف كي يروحوا يروحوا واو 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 واو. انا شحال نبغي اللي يشكر فيا، ما نكذبش عليكم. حوحو شكر روحو. هذه هي، نديرها في ال four ومن بعد نعاود نرجع معاكم. اقعدوا معايا، فاصل ونواصل. راني درت الكاطو الاخر، الخبز الباي تاعي في الكوشة، وراني رايحة نوري لكم في واحد المنتوجات. وماما على بالكم في عادة، على بالكم باللي الا كي ندخل الحانوت الا نشري حاجة، هذه هي. وماما قالت لي كون جيتي كلالياتك هاد الدراهم اللي كتخسري فيهم في les produits cosmétiques وكاع، انا مضروبة على حاجة اسمها ماكياج وكاع، قالت لي كره كي لا تنسى وكراكي دايرتهم ذهب وكاع، بصح لا غالب je vais essayer باش قالت لي اللي قد ديري حد لروحك ولا قد حبسي هاد les cosmétiques اللي نهار انت تشري فيهم. كاين اللي شاركتهم معاكم، كاين اللي ما شاركتهمش معاكم. شوفوا هذا شريته غير اليوم، شوفوا Skin Therapist شريته غير اليوم. هذا le sérum راح نجرب بيه، نجربه معاكم. كان عندي تاع rose hip oil ودروك بقى هذا شريته غير اليوم. وعندي وشريت هذا primer تاع المكياج، وشريت هذا الزيت تاع الشعر مصنوع بال castor oil، مصنوع بزيت الخروع، وافينو اللي كاع ما تخطينيش. هذه déjà وحده كملت وزدت وشريت وحده اخرى. هادو تاع وسمه تاني شريتها، مانيش عارفه علاه شريتها، والله ما على بالي علاه شريتها. وهذا pour ولادي، نبغي ندير لهم حاجة Babybel. هذا مصنوع بال oatmeal. وهذا تاني باغي نجربه معاكم، راح نجربه معاكم. بصح je sais pas ريحته تهبل، بصح يرجع الوجه بزاف يبري. هذه c'est une crème. بصح والله ما على بالي، على بالكم راح نواسي ماما، راهي دايرة فيا حاله وخلاص. هادو les lipsticks، les rouges à lèvres، وقريب قريب قريب ما عنديش، عندي 20 lipstick. وهادو déjà جربتهم، ils sont magnifiques. هادو، هذا وهذا، il est juste magnifique. هادو هما المشتريات تاعي اللي بغيت نجربهم معاكم. شوفوا هذا ادوا عليه، هذا مازال ما نجربه un mois، 2 mois. فيه 4 فيتامين، 4 power 4 power vitamine C. هذا نجربه معاكم. قالك لل dark spot، كان قالك وجهك كان هكا، قالك before and after، before and after. غادي نواسمه ونقول لكم كاع مين شريته، غير نجربه معاكم ونقول لكم مين شريته. هادو هما الاخر. حتى هذا ال castor oil، عندي انا ال castor oil شريته بصح ثقيل بزاف، غادي نجربه معاكم ونقول لكم ان شاء الله. ديروا لي القلب معايا، ديروا لي القلب باش ما نزيدش نشري الصوالح، parce que انايا je suis vraiment addict to، نبغي المكياج ونبغي هذا الصوالح تاع. بصح كل مرة تبغي تزوق روحها، بصح انا بزاف نبغي نشري ونحط، نشري ونحط، نشري ونحط. قررت نوريكم هذا تاع la pub، ما بغاش يخرج. شوف هاني خرجته، الريحة تاعه تهبل وماهوش جاي oily بزاف، ماشي جاي مزيد بزاف، جاي علامه، جاي رحمه ربي. غادي نجربه. اصلا انا عندي la peau تاعي شابه بزاف، ما عنديش علاش ندير لها صوالح، بصح نبغي نجرب هاد ال brightening serum، شغل يعطيك الاشعاع في وجهك. هادو هما. نروح نشوف الكيك تاعي راه كيطيب ونكمل معكم la vidéo من بعد. نبغيكم بزاف بزاف. Et voilà my beautiful كيسموه، et voilà. Et voilà. قعدت لي نص ساعة نيشان في ال four، مادامها حامية نديروا لها le sirop. سمعوا سمعوا، سكوت، نديروا، سمعوا تشت. ها هذه تشت هي اللي نبغيها. okay، نديرو كاع الاخر. Ouh là là. هيا خلوها تشرب. Is this my dessert, Mama? Is not yours، for tomorrow ان شاء الله. Okay. شوف، خلوها تشرب، خلوها تبرد. غدوة ان شاء الله نتلاقى بكم باش نقطعوها في رحبة وتشوفوا الشكل النهائي. By the way، راهي تبان شابه بزاف. نبغيكم، نموت عليكم، نشوفوكم غدوه ان شاء الله، parce que it's already 8 o'clock. Bye. Et voilà. Bye bye. Voilà، هو خبز البيت تاعنا، شوفوا كي جانا. Squid. Bon، البارح، هذه غدوه من ديك. مع الخير عليكم. Alors درت فوقه la confiture تاع ما كاش عندي تاع كيما لا، درت فيه كاع غير la confiture تاع، comment dirais-je، تاع يا ربي ديك احسن كرموس، ولا كاين اللي يقولها الحرة وكاع. في دار راجل يقولوا لها الحره، حنا نقولوا لها كرموس. تعرفوا الريحة تاعها راهي تهبل. غادي نقسم لكم une tranche. هذه بالك نحطها une vidéo وحدها، parce que مانيش باغية، comment dirais-je، la vidéo تجي طويله. عشتوها تشعطط. Okay، شوفوا، بسم الله، جا مشرب حتى للقلب. شوفوا، جربوا هذه الوصفة extraordinaire. شوفوا، راكم تشوفوا، شوفوا جاء مشرب حتى للقلب. غادي نوريلكم. شوفوا خبز، oups، شوفوا خبز البيت تاعي، خبز البايه كيفاش جا يهبل. غادي نحطه في هاد l'assiette، هاي وين في هاد l'assiette. Et oui، شوفوا كي جا. هيا شوفوا le sirop تاعه كي لداخل، il est juste trop trop bon. عندك. واحد الريحة ما نحكي لكمش. شوفوا كي جات. بسم الله. Trop bonne. Un goût comme pas possible. Waouh, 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 waouh. حقا حقا. بسم الله. Is that good guess? من أروع ما يكون. بسم الله.